بن شريف الله يرحمه وربي يغفر له ان شاء الله. نقول بيت كبيرة من تاريخ قديم بالأحرش والشريف هو وحفاده، بيت العز بانيها كريم، نيف ولاد نايل للعرش يا سيادو، وخليفة عبد القادر يا فهيم. سي الشريف كان عمل امير في وقت جهاده، وبعده سي احمد راجل حاكم، علمه وحكمه وجاه ربي زادو، والشيخ المبروك عادل في التقسيم، يامر بالحق صارم في تنفادو، والمرحوم سي احمد راجل زعيم، بطل الثورة بودبزه جابها بزنادو، وتحدى حكم فرنسا وعوان التحطيم، وتعذب في الاحباس من اجل بلاده، وفجر بركان في وسط الاقليم، وطلع بسلاحه مع وسط جنوده، ناطح للعدو زادم للجحيم، هو والابطال جابوا للوطن مجادو، وجات الحرية وجابوها باذن الكريم، الشهداء الابرار دمهم سايل وادو، والمجاهدين الاخيار راحل ومقيم، ناضوا على الوطن يتحرر هو وعباده، وسقلينا وبدا سي احمد في التنظيم، واسس جهاز الدرك وقادو، كان عون البومدين ذاك الزعيم، العقيد بن الشريف شايع بوقرادو، عضو مجلس الثورة منصب عظيم، وتقلد مهام في الوزارة زادو، حكمه جاه مولا قيرة رحيم، نصر للمظلوم ناس ويسفادو، نيف الجلفة في نهار الضيم، نيف الجلفة في نهار الضيم، يهرب ليه اللي يحكر من جميع أولادو، خلى بصمة راسخة في الصميم، يبقى اسمه في التاريخ مهما قالوا نقادو، واللي قتبوا هذاك جاباني أثيم، واللي قتبوا هذاك جاباني أثيم، وين زعيم ما عندوش ردادو، مهما عبثوا قوم تشكيم، يبقى علي سي أحمد في ميعادو. وفي الجنة سكناه وعند الله مرحوم بإذنك يا رحيم، وجنة سكناه في الفردوس رقادو، أجوار الحبيب مول التسليم، مع الشهداء واللي في سبيل الله جادو، والشاعر بغدادي جاب كلامه بالترقيم، بالحقيقة قلنا تاريخ هو مجادو، والأرباح النايل يهدي له ذي التكريم، شكروا للأبطال ورجال بلادو، من التالت في كل إقليم، ضباط وقياد وجميع أفرادو، ورئاسة الدولة ليهم تقييم، كل آخر باسمه من حكم الشعب وقادو، والصلاة على الرسول أب إبراهيم، والسلام عليه قد ما في الملك قد الملك وما فيه عداده.